حز تعلمت البياخي هذه هاد البياخي هذا شوف البط بيعوم ان هاد النهر هذا اسمه نهر طاخو ياك وهاد النهر هذا كيبدا في طوليدو في جبال طوليدو وكيتقادى فين لشبوة ولا ديك النهر هذاك انا شوف ديك الواد اللي كيخرج في لشبوة كيخرج في البحر كيحمق دابا نوريلك شنو في شي طاور وديك الواد هذاك كيبدا من هنا وكيخرج في البرتغال في لشبوة في البرتغال ايه شفتي ازاي يعني ولكن هناك يكون صغير ولكن في البرتغال كيرجع كبير كيدخل في البحر روعة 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 يعني ما عنديش كلام يعني الواحد بي بي يعني بالكلام ما بيعبرش على الحاجات الحلوة اللي الواحد بيشوفها بصراحة صح الليل وبرومبر صح الليل وبرومبر بنعود الى انا وانا صغير ديما كان كيعجبوني النافورات وما زال كنت كنموت على النافورات وباقي الى اللقاء